هي الطوموبيل داها مولاها حيت ما بقاش باش تخلص، donc داها، واخا كانت كتخلص بثمن رمزي ولكن ما بقاش باش تخلص. ها فين كيوصل الفساد، ها فين كيوصلوا الفلوس، ها فين كيوصلونا الفلوس، فين كيوصلوا الناس اللي قراو ودمروا وجابوا الدكتورات وجابوا الدبلومات وخدموا من نيتهم، كيجيو فاسدين وصحاب الفلوس والنفوذ كيخربوا لهم حياتهم. هذا ما كان، ولكن ماشي مشكل. غيتا بناني ما كتسواش طوموبيل، غيتا بناني ما كتسواش دار، غيتا بناني ما كتسواش فلوس، غيتا بناني كتسوى داكشي اللي وصل لقلوبكم كاملين، كتسوى الصدق و la sincérité. و يكفيني، والله حتى يكفيني ان فاش كيكون شي واحد عنده شي مشكل كيصيفط ليا message، كيفكر في غيتا بناني وكيصيفط ليا message في انستغرام وكيطلب l'avis ديالي. يكفيني ان فاش شي واحد كيكون عنده un problème مع المشغل ديالو ولا مع l'employeur ديالو كيفكر في غيتا بناني وكيصيفط ليا message باش ياخذ l'avis ديالي. يكفيني ان فاش كيكون شي واحد عنده مشكل في الخدمه، باغي يبدل الخدمه، اي حاجه، un contrat، اي حاجه، الحمد لله كنتفكروا غيتا بناني وكيصيفطوا ليا message pour avoir mes conseils. الحمد لله ان الناس كيتيقوا فيا. يكفيني ان الناس les abonnés بالمدابزه كندابز معاهم، كنقول لهم ما تبقاوش تقولوا لي مدام غيتا، قولوا لي غيتا، لانني اختكم دابا، ولكن بكثرة التقدير والاحترام ما كيقدروش يقولوا لي غيتا بلا مدام. هادشي كافي، هادشي هو اللي كتسوى مدام غيتا، وهادشي هو اللي ما كيتشراش، وهادشي علاش كيحترموني الناس، وهذا هو الفضل كله، وهذا هو اغلى من اي حاجه. الطوموبيله غنعاود نديرها وغادي ندير ما احسن منها، حيت l'essentiel عندي هو قرايتي والصدق ديالي والمعقول ديالي وداكشي اللي كاين في قلبي، وهذا ما كان. ها كيفاش.